شاء الله غنديروا واحد العصير ديال الفراوله والموز والبرتقال. عندي جوج حبات ديال البرتقال قشرتهم بدون قشرة بيضاء وزولتهم العظام. عندي جوج الموزات، عندي نص كيلو الفراوله ال fraise، عندي ربع كاس عصير الحامض. غنعمل كلشي في الخلاط، غادي نطحن بالماء ماشي بالحليب. نعم. قال لك محمد كينا. غنزيد ديك ربع كاس ديال عصير الحامض وغنزيد الماء، غنطحن بالماء. ها العصير ديالنا بعد ما وجد لينا، كنتمنى يعجبكم ان شاء الله تجربوه، وفرصه اخرى حبايبي.